ماروك أخبار يومية السلام عليكم ورحمة الله يودعها من خلالها وكتب البشير عبد والدة الحبيبة في دمة الله اللهم ارحمها برحمتك الواسعة واجعلها يا رب من أهل الجنة وارزقني وإخوتي وكل أفراد الأسراء الصبر والسلوان إن لله وإن إليه راجعون دعواتكم لنا أحباء بالصبر على فراقها من جانبه فقد نعى الفنان المغربي سعد المجرد جدته بالقول جدتي في دمة الله اللهم اغفر لها وارحمها واغفر عنها وأكرم نزولها ووسع مدخلها وأغسلها بالماء والتلج والبرد ونقها من الدنوب والخطايا كما ينقى التوب الأبيض من الدنس اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة وارحمنا إذا سرنا إلى ما صارت إليه وحرص عدد من الفنانين وأصدقاء الفنان البشير عبد ونجلي سعد المجرد على تقديم واجب التعزي له من خلال التعليقات